السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله هنشرح على السريع الإيبوكسي برايمر. الإيبوكسي برايمر يا رجالة بأمر الله كده هنلخصه بإذن الله ومش هنطول على حضراتكم. بصوا يا رجالة، احنا عارفين الدهانات الورنيش، اللون، كلام من ده بنرش فوق الصاج. الحاجات دي كلها لازم قبل الحاجات دي على الصاج يكون في حاجة تنزل على الصاج الأول قبل الدهانات دي، إن الدهانات دي مجرد شكل جمالي للجسم نفسه اللي انت بترشه، سواء عربيه او حته حديده او. فالايبوكسي برايمر اول حاجه بتتحط على الصاج. يعني انا معايا باب حديد، معايا عربيه، معايا كبوت، معايا الحاجات دي صاج صريح وعايز ارشها، بنعمل ايه؟ بنصنفرها ونطهرها وننزل بالايبوكسي برايمر. انت كده يعني ايه؟ حطيت حته الخرسانه بتاعتك اللي هتحافظ لك على ايه؟ على المعدن ده. الايبوكسي برايمر بينزل بيحافظ لك عليها، بيقدر ان هو يعني يتغلل في المسام بتاعه الصاج، يعمل لك طبقه حمايه يحمي لك الصاج من الاتربه، من الميه، من الشمس، من الاكسجين. الاكسجين نفسه ممكن يوصل للصاج يعرق، يعمل اصفرار، يعمل صدى. فهو بيحمي من الكلام ده كله. وميزته كمان اللي انت لو حابب تطبق معجون، ممكن اللي انت تصنفره وتنزل بالمعجون بتاعك. فهو ده ببساطه يا رجاله الايبوكسي برايمر. وفي اللي اقوى منه للصاج اللي هو الوش برايمر. الوش برايمر مشروح في حلقه لوحده عشان خاطر ما نطولش، ان شاء الله هنسيبها لكم في التعليق اللي مثبت، ان الوش برايمر يعني حاجه اقوى من الايبوكسي في التعامل مع الصاج، حمايه اكتر. اما الايبوكسي حمايه برضك للصاج وقوي وكل حاجه، وميزته ان هو بيقبل المعجون، غير الوش برايم ما بيقبلش فوق منه معجون، لازم تنزل فوق منه بطبقه ايبوكسي عشان خاطر لو عايز تمعجن او حاجه. فهو ده ببساطه رجاله الايبوكسي. بيتطبق مش بس على المعادن، لا، انواع كتير بيتطبق عليها ترجع للنشره الفنيه بتاعته، ولكن في الغالب بيتطبق على الفايبر جلاس، وبيتطبق على الالومنيوم، بيتطبق على الصاج المجلفين. ان الصاج المجلفين احنا عارفين ما ينفعش نرش دهانات او نحط معجون على طول وخلاص كده. هو لا، بننزل الاول بتصنفره وتنزل بايبوكسي، بعد كده تحط المعجون بتاعك. ما ينفعش ان انت تمعجن معجون على طول الا اذا كان معجون مخصص للصاج المجلفن، وده مشروح لوحده في قائمه التشغيل بتاعه المعجون. فهو يعني ماده قويه جدا يا رجاله، ننصح بيها. ما تنزلش اي معدن معاك، ما ترشش دهان. يعني ان في ناس بنشوفها بنلاقي بتجيب حديد وتبدا ان هي تدهن الحديد ده لون على طول. يفضل الاحسن ان انت تنزل ايبوكسي. الدهان اللي انت بتحطه ده الدهان دون شكل جمالي اللي بيحمي لك الصاج فعلا الايبوكسي او الوش برايمر او البرايمرات اللي هي مسؤوله عن ان هي تنزل على المعدن على طول. فهو الايبوكسي ده نوع من انواع البرايمر القويه جدا للصاج، اللي بتحمي الصاج بطريقه فعليه. ومن مميزاته زي ما قلنا ان هو بيتطبق على حاجات كتير، مش بس الصاج، على البلاستيك وعلى زي ما قلنا الفايبر والستانلس، يعني في حاجات كتير. لكن لازم ترجع للنشره الفنيه بتاعتك. وبيكون ليه اكتر من طريقه خف على فكره. ممكن تخفه ان انت تشغله زي طبقه وش خفيف سيلر كده هون، وممكن اللي انت تشغله طبقه ليها سيكنز عالي، يكون تقيل معاك. يعني لو انت مكان حابب اللي انت تتقل عليه، ترجع برضك النشره الفنيه بتاعتك في الحاجات اللي زي كده هون. يا رب يكون قدمنا معلومه بسيطه وسريعه عن الايبوكسي برايمر. اي تفصيله سيبها لنا ان شاء الله في التعليقات وهنتواصل مع حضرتك. الفيديو كويس يعني، قول لنا رايك فيه. اعجاب على الفيديو يعني مش هيأثر في حاجه. في اي تقصير او اي حاجه قول لنا. في نقطه ما اتكلمناش عنها بخصوص الايبوكسي برايمر، يعني القناه مسؤوليتك ومسؤوليه كل الناس، بحيث ان المعلومه توصل للناس يعني بطريقه سهله. ما تنسوناش يا رجاله في الدعاء، وما تنسوش تدعوا لامواتكم وامواتنا ولكل الناس المجتهده على القناه. كان معاكم اخوكم احمد جمال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.